يا لطيف على المنظر. قرب على المشاوي، قرب. يا سلام، شوفوا السقسقة يا جماعة، شوفوا لي على المنظر. هي مباشرة بنحط لها معلقة كريم توم وعلى المعدة direct. بسم الله. طيبة جدا جدا جدا. وتحياتي لأحلى متابعين بالمجرة كلياتها. تعالوا معي لنعمل أطيب كباب دجاج بتذوقوه بحياتكم كلها وبالبيت. وأول شيء بتعملوه بتلبسوا لي الكفوف تبعكم، لأنه بدنا نشتغل بالدجاج، دجاج يعني كفوف يعني نظافة، انتبهوا. هلا هون عندي أنا كيلو دجاج مفروم ناعم، طبعا أنا فرمته، هو عبارة عن نص صدر ونص فخاد. ضروري، ليش؟ لأنه الصدر لحاله ناشف، بنحط معه الفخاد بصير طري ومرتب. وفوقهم 200 جرام دهنة أو لية، 200 جرام، تمام؟ كمان ضروري كتير لحتى تطلع النغنغة للركب. وهلا بنفرم الخضار تبعنا، عنا هون فليفلة، فليفلة حمراء، بصل، ثوم، بنفرمهم كلياتهم محضرة الطعام، بنخليهم ينهرسوا على الأخير. تمام؟ نحطهم محضرة الطعام وبنقول لهم روحوا على الناعم، انعم انعم شيء عندكم. وهلا يا غوالي بعد ما طحناهم صاروا ممتازين، مباشرة بنفضيهم على مصفاية. ليش؟ لأنه بدنا نصفي المي منهم قدر الإمكان، لأنه المي تبعهم كثير بتنزع طعمة الدجاج، يعني ضروري تصفوا المي. هيك صفوهم هيك، يعني قد ما بتقدروا، قد ما بتقدروا صفوهم. والله لا تاكلوا دجاج اليوم، شيء خارق للطبيعة. وهيك يا غوالي بعد ما صفيناها منيح، شوفوا المي اللي طلعت، هي كلياتها صفيناها. هلا بناخده مباشرة على الدجاج مباشرة. يا سلام يا سلام على كباب الدجاج بدنا ناكله اليوم. في زر فوق اشتراك كبسوا عليه، وفي زر جنبه زر الجرس كمان كبسوا عليه، وحطوا لنا like، وتعالوا لنكمل اطيب كباب دجاج اليوم. وبننزل عليهم هلا بنص جرزة بقدونس مفرومة ناعم، شايفين كيف؟ ننزل عليها هيك مباشرة، وبنلحقهم بالبهارات. البهارات هلا بكتب لكم اياها كلها بصندوق الوصف، بس تعالوا لكم شو هي: بابريكا، 7 بهارات، كزبرة، فلفل اسود، ملح. تمام؟ معلقة صغيرة مليانة من كل وحدة. شوفوا لي هالالوان وهاللوحة الفنية العظيمة. هلا شو بدنا نعمل؟ بننزل فيهم دعكة خيالية. بسم الله. بدنا نخليهم كلياتهم يصيروا روح وحدة. الروايح يا جماعة، الروايح، روايح البهارات والخضار والدجاج، يا إلهي يا إلهي، شيء مبشر جدا. سووا لنا like، سووا لنا like وحطوا لنا اشتراك. شغلة مهمة أنا نسيتها بس منيح تذكرتها بالأخير، معلقة كبيرة دبس فليفلة، هي بتعطي النكهة مستوى ثاني كثير. اوعكم تنسوها مثلي، بس الحمد لله أنا تذكرتها قبل ما خلص على الأخير. هلا بننزلها وبنكفي دعك. ومن بعد ما خلصنا الدعك دعك دعك مزبوط، عملنا حملة تنظيف تكون مرتبة مشان ما يحكوا علينا الأجانب. شوفوا شوفوا، تعالوا شوفوا المنظر، تعالوا يا جماعة، الروايح فظيعة فظيعة، الروايح حرفيا هيك بدها تطلع، إذا ما طلعت هيك صدقوني هذا مو كباب دجاج. هلا بنغطيها وبناخذها على البراد ساعة كاملة لحتى تبرد، تروق، تتفاهم مع بعضها، وبنرجع لها على الشوي مباشرة. برجع لكم. وبعد ساعة كاملة يا غوالي طلعتها من البراد، شوفوا لي المنظر اللي بيشهي. أنا جربت سيخ هون مباشرة لحتى أشوف القوام تبعها ولحتى أشوف الكمية اللي بدي جربها على السيخ. هون عندي السياخ أنا نقعتها بمي، تمام، شغلة 10 دقايق ربع ساعة بس حتى ما تلتدع أثناء الشوي يعني. هلا ما بدها شيء، بنلك إيدنا بالمي وبناخذ كمية معينة، شايفين هيك طابة تكون مرتبة يعني. نشكها بالسيخ تبعنا. شايفين ما أحلى شغلة؟ هيك بنحطها بهالسيخ، شايفين؟ ولا أسهل من هيك. أكلة مشاوي بالبيت خيالية خيالية حرفيا. شايفين ما أحلى؟ ولا أحلى من هيك. هلا بنحطه هون جنب أخوه. كل ما حطيتوها بالبراد أكثر كل ما مسكت أكثر، تمام؟ تمام. ونقول له روح لجنب اخواتك. خلصهم وبرجع لكم. وهلا يا غوالي بعد ما خلصتهم كلياتهم، شوفوا لي على الصفة اللي ما بترحم. المنظر بيغوب على القلب حرفيا. ما عاد فينا نستنى على الشوي مباشرة. جبنة هون بتجيبوا أحسن مقلاية عندكم، تكون سميكة ظريفة بنت عالم وناس، بنبخ عليها بخة زيت، يعني ما بنكتر شيء، انه شايفين كيف؟ تمام. وهلا بنشغل تحته. هلا الغاز بده يكون يعني نار وسط والمقلاية سخنة، ما تكون حامية عم تغلي، انتبهوا، نار وسط، وبس تسخن المقلاية بنبلش بننزلهم. بسم الله. okay هلا بنستناها لحتى تسخن شوي ونبلش فيهم، بس قبل ما نعمل هيك سووا لنا اشتراك وحطوا لنا like وفعلوا زر الجرس وكملوا معي اطيب كباب دجاج. هلا بعد ما سخنت عنا المقلاية، اول شيء المتعارف عليهم البصل والبندورة، هدول بننزلهم هيك على اطراف المقلاية. هذا الصوت نغم نغم حرفيا. تمام. هلا بنبلش فيهم واحد واحد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سلام على الاصوات يا جماعة، هي الاصوات سيمفونية، سيمفونية حقيقية هي الاصوات. كباب ولا اروع من هيك. يعني هلا كل طرف 3 4 دقايق، ونحن كل شوي بنقلبهم وبننتبه عليهم. شايفين هيك كل شوي نعمل لهم تقليبه. يا لطيف على الروايح، مشتيكم معي بس تشموا الريحة وبعد شوي تذوقوا طعمه. قرب على المشاوي، قرب. يا سلام، يعني هي هيك بس منظر، بس الروايح بتغوب على القلب يا جماعة، فظيعة. يعني ومشاوي من دون خبزة محمرة ما بيشتغل. هلا بنجيبها بنغطيها هيك. وهلا يا حبايب تعالوا شوفوا لي هالمنظر اللي بياخذ العقل حرفيا. شوفوا لي هالسيخ، هذا سيخ كباب الدجاج الذهب حرفيا. هلا بناخذهم لهون ونقول لهم تسطحوا، بتسطحوا لي اياهم وبتدفوا لي اياهم فورا. ها اوعكم تخلوهم يبردوا. يا لطيف على المنظر شغله. هلا فورا بننزل رفقاتهم مباشرة. بسم الله. هذا الصوت سيمفونية، سيمفونية هذا الصوت. وهلا يا غوالي بعد ما استوى الكباب تبعنا، تعالوا شوفوا لي هالمنظر اللي بيطير العقل، الريحة والمنظر خياليات. بس أهم نقطة بالموضوع التدخين، بدنا ندخنهم لحتى يصيروا بطعمة المشاوي وكأنه على الفحم حرفيا. بنحط الفحمة هيك وبنحط عليها نقطة زيت وبنغطيهم. هلا بنغطيهم ونخليهم يتفاهموا مع بعض شغلة 5 دقايق بس لحتى ناخذ أطيب طعمة مشاوي. وبعد 5 دقايق بنجي بنكشف على الغوالي. يا لطيف على المنظر. وصار لازم نعمل أطيب سندويشة كباب. بننزل أول شيء بالكريم الثوم، شوفوا شوفوا هالقوام هذا الكريم الثوم. طبعا أنا هذا عامله يا جماعة بفيديو الشاورما. هذا أطيب كريم ثوم منزلي ممكن تعملوه بحياتكم. هي الأكلة بدها كريم ثوم من الأخير يعني. بننزل أول شيء بكريم ثوم، بعدين بننزل بالبيواز. مشاوي بدون بيواز ما بيشتغل. اوعكم اوعكم تغلطوا الغلط وما تحطوا بيواز، هي أهم نقطة بالأكلة كلياتها. نجي لسيخ الكباب. شوفوا شوفوا لي سياخ الكباب اللي بتاخذ العقل. ندعم حالنا بسيخين كباب هيك يكونوا مدللين. وبنسكر هلا السندويشة. وين بناخدها يا حزركم؟ بناخدها مباشرة لهون. طبعا نفس الدهن اللي كان ضلان بالمقلاية بنحط عليه السندويشة، ما بنكبه. اوعكم اوعكم تغلطوا هالغلط. وهي اطيب سندويشة كباب ممكن تاكلوها بحياتكم. شوفوا لي السقسقة والنغنغة، شوفوا شوفوا شوفوا. هي مباشرة نحط لها معلقة كريم توم مشان ندلل حالنا شوي، وعلى المعدة direct. بسم الله. يا لطيف، أطيب كباب ممكن تاكلوه بحياتكم، يعني طيبة جدا جدا جدا. تعالوا شوفوا السقسقة، شوفوا شوفوا السقسقة يا جماعة، شوفوا السقسقة والنغنغة يا جماعة، هي فظيعة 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 مع الكريم توم الخرافي. يا لطيف يا لطيف، شي فوق الوصف. وهيك كان مشاوي الكباب تبعنا اليوم، أطيب كباب دجاج ممكن تذوقوه بحياتكم. ما تنسونا like واشتراك وفعلوا زر الجرس، وشوفكم فيديو جديد لنروح نقضي عليهم. سلام.